السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصدقاء وزملاء الأعزاء، أخباركم إيه؟ يا رب تكونوا بخير. إن شاء الله هنتكلم مع بعض عن الزواحف. كويس؟ هاخدكم تمرين عملي. نروح مصنع، والمفروض علينا إن إحنا نشتغل على الزواحف. إيه اللي هيبادر بذهننا أول ما نشتغل بالزواحف؟ وإيه الأساسيات اللي المفروض هنشتغل عليها؟ كويس؟ أول ما تسمع كلمة الزواحف وهتشتغل زواحف، إيه المفروض هتفكر فيه؟ وإيه هي الأولويات اللي هتكون معاك في شغلك عشان تتقي شر الزواحف؟ كويس؟ يا ريت علشان نتابع مع بعض الفيديو ده، يا ريت ما تنسوش تدوسوا اعجاب ارجوكم. يا ريت اللي ما اشتركش في القناه بتاعتي يشترك علشان يصله كل جديد، ويا ريت بعد اذنك تشارك الفيديو مع الغير علشان الفايده تزيد. خليكم معايا وتابعوني. بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجه هنقولها في موضوع الزواحف او في التمارين ده بالذات، علشان في ناس كتير عندهم الرهبه ان هم يشتغلوا مع الزواحف. كفاية أساسا الشكل العام، حتى لو هو زاحف صغير، لو تعبان صغير، لو تعبان زراعي في البيئة الزراعية، يعني هو أساسا مش عدواني، بس المسمى إن هو تعبان وشكل تعبان فبيرعب أي حد. كويس؟ في ناس عندها رهبة إنها تشتغل مع الكائن ده. هي قديمة، هي خبيرة، لكن سبحان الله ما بتحبش تقرب لها، سواء العقارب أو سواء التعابين، الاتنين سواسية. كويس؟ احنا في التمرين دوت هنشتغل على المصنع ده في بيئة صحراوية. هعرض عليكم الصور بتاعة المصنع وهنعرف نشتغل مع بعض ازاي. كويس؟ بس يا ريت في شغلنا نخرج من بوتقة التقليدي، بلاش الشغل الروتيني. بمعنى ايه؟ بمعنى احنا هنشتغل دلوقتي على زواحف، عقارب وتعابين، يبقى احنا مش هحط المادة بتاعتي او المبيد بتاعي كويس واتكل على الله امشي. لا، الموضوع مش كده خالص. الموضوع ان انا بشتغل على السورس، المصادر بتاعه التعابين والعقارب. هي جت هنا ليه؟ ايه اللي جابها مع انها بيئه صحراويه؟ ايه اللي جابها؟ ايه اللي خرجها من مخبأها وجت؟ خصوصا ان احنا عارفين ان احنا اساسا بنشتغل مع كائن مش اجتماعي. يعني التعبان والعقرب مش اجتماعيين ان هو يبقوا قاعدين معانا وسطنا. لا، هو يا اما جاي باحث عن الغذاء بتاعه، يا اما جاي خط سيره ماشي اصلا في طريقه بيبحث فدخل عندي. هيلف لفته مش هيلاقي الغذاء بتاعته، او مش هيلاقي بيئته موجوده عندي من غذاء وميته، هيتكل على الله يخرج. كويس؟ هو بفضل الله، يعني فضل ربنا ان هو اصلا مش اجتماعي. الحمد لله يعني ان هو مش اجتماعي، هنلاقي كوارث. تمام؟ لكن عشان الحمد لله ربنا اكرمنا ان هو اساسا بيعيش مفرد مع نفسه. كويس؟ بعيد عن الانظار، ما بيحبش حد يشوفه ولا حد يحس بيه. لكن ايه اللي بيجيبه من منشأه او من بيئته الاساسيه عندي؟ احنا قلنا الغذاء بتاعه. كويس؟ طبعا عوامل الزحف العمراني ليها اثر. بمعنى ايه؟ هو لو تعبان عندي والعقرب ساكنين في المنطقه دي، في ارض الفضا دي اللي عندي، وجيت بنيت، هو اساسا المفروض هيتغير بيئته مكان تاني. احنا دلوقتي احنا اللي رحنا له مكانه. كويس؟ ويعني بدأنا نشتغل مع اعمال الحفر، بدأ هو ينزعج بقى ويغير البيئة بتاعته. ما ينفعش بقى يفضل في المكان ده. كويس؟ فبدأ يروح مكان تاني. كتر الزحف العمراني هو اللي عمل كده. احنا بنروح الصحراء، بنعمر في الصحراء. كويس؟ هو اساسا بيئته صحراء، فبدأ يغير بيئته. كويس؟ طبعا احنا بنتكلم على التعابين والعقارب. ايه اللي بيخليه يسيب مكانه الاصلي ويجي لي؟ قلنا حاجتين: الزحف العمراني والتغذية. بيبحث عن الغذاء بتاعه. لكن لما انا اشوفه عندي في البيت بتاعي، مش دليل وجود تعبان عندي على طول اساسي. لا، ده هو جاي وارد بس، يعني جاي زاير الراجل وهيمشي تاني. لف لفته ما لقاش اي اكل، ما لقاش اي شرب، هيتكل على الله ويمشي تاني بسلام. كويس؟ يبقى احنا لما نيجي نشتغل في مصنع، ازاي نأمن المصنع؟ من باب اولى قبل ما نشتغل على التعبان والعقرب نشتغل على المصدر اللي جاب التعبان والعقرب. بمعنى ايه؟ يعني هنشتغل على الحشره الثانويه اللي بتغذى عليها التعبان والعقرب. ما هي حلقه وصل، حشره صغيره بتتغذى عليها الحشره الكبيره.
او الزاحف. كويس. احنا لما نيجي على الحشره الصغيره ونبدا نحد منها او نقلل منها، فخدنا الحلقه دي، ما بقاش هيجي عندي زاحف، لا تعبان هيجي ولا عقرب هيجي. كويس، لان مش هيبقى فيه تغذيه يتغذى عليها. تمام. يبقى احنا من باب اولى هنشتغل. تمام يا جماعه. فاحنا المفروض هنشتغل نشوف موضوع التعبان تغذيته ايه هي الحشرات اللي بيتغذى عليها سواء تعبان او عقرب، علشان لما نقلل الحشره الثانويه هيبدا الحشره الاساسيه اللي احنا بنشتغل عليها او الحيوان الزاحف الاساسي اللي احنا بنشتغل عليه يقل معايا تدريجي. كويس. تمام. يبقى دلوقتي الشغل الشاغل هشتغل على ايه؟ على الحشرات الزاحفه. ليه؟ هقول لكم ليه. دلوقتي العقرب تغذيته حشرات، يعني المكان بتاعي دوت لو لقيت فيه حشرات زاحفه، صراصير، خنافس، هلاقي موجود فيه عقارب. لو لقيت المكان بتاعي ده فيه سحالي، فيه ابراس، فيه فران، يبقى المكان بتاعي فيه تعابين. تمام. الشيء بالشيء يذكر. طبعا على قد حجم التعبان هيلاقي الفريسه بتاعته، يعني لو لقى تعبان صغير لسه اكيد الفريسه بتاعته تبقى صغيره زيه او حجمها اصغر عشان يقدر يتغلب عليها. يعني لو عندي تعبان، لو احنا بنتكلم مثلا في منزل عندي تعبان الصغير، اللي دخل عندي التعبان الصغير ده اللي هو لسه مولود، كويس، هو مش سام، هو دخل يلاقي او يدور على التغذيه بتاعته حشرات، ما هو تعبان صغير وغير سام، دخل عشان يدور على الحشرات. كويس. حشرات ايه او تغذيته ايه؟ هتبقى ايه؟ سحليه لقاها، برص لقاه، فار صغير لقاه. كويس. تمام. لقينا الاحجام كبرت، يبقى هيبقى فيه برضو تعابين حجمها اكبر علشان تستوعب او هتقدر تتغلب على الحشره الكبيره. اكيد طبعا فاهمين اللي انا اقصده ايه. حسب حجم الحشره هتلاقي اللي هيقدر الفريسه بتاعتها. التعبان الكبير هيبدا يهجم معايا على الفئران الكبيره، الابراس الكبيره، السحال الكبيره. كويس. ده طبعا ناهيك ان هو هيبقى فيه سام، الحجم الكبير هيبقى فيه سام حسب البيئه اللي موجود فيها، حسب نوعيه التعبان. كويس. العقرب على فكره، الجماعه اللي في 6 اكتوبر اللي في السادات ممكن التعابين والعقارب منتشره هناك، وطبعا احنا عارفين. فانت وارد انك انت اساسا تبقى تيجي تفتح البلاعه علشان تشتغل حشرات زاحفه، صراصير، فتلاقي جوه البلاعه عقرب. ايوه، هتلاقي جوه البلاعه عقرب. حاجه تاني، الجماعه بتوعنا لما بييجوا ينظفوا البيت ستيشن، احنا بنحط بيت ستيشن بننظفه علشان نحط الطعوم بتاعت القوارض، الموضوع بسيط. فانت ممكن تيجي تفتح البيت ستيشن عشان تنظفه، تلاقي عقرب مستنيك جوه. طبعا الجو حر، دخل لقى الجو رطوبه جوه او الحراره قلت جوه البيت ستيشن، قعد وارتكز جوه. بتفتح انت بسلامه نيه البيت ستيشن عشان تنظفه، تمام، بتلاقي عقرب. فدي برضو حاجه لازم اقول لكم برضو هنا، لازم اجي عشان اشتغل عشان انظف البيت ستيشن اخد حرصي، أأمن ممكن الاقي تعبان. باجي افتح المحطه عشان انا انضفها الاقي تعبان، يبقى تملي اسيب معامل امان او مسافه امان لما اجي افتح المحطه. ما احطش وشي كده جوه المحطه عشان افتح الباب عشان اللي موجود جوه نطر عليا. تمام. تعبان او عقرب. كويس. فمش هينفع، فيبقى لازم يبقى في معامل امان لما اجي انظف البيت ستيشن بتاعي، علشان لو في اي حاجه يبقى في رد فعل سريع مني، ما الاقيش التعبان هجم عليا او العقرب هجم عليا، خصوصا ان انا اساسا مش عارف انا هلاقي ايه. فالموضوع ما تاخدوش ببساطه ان انا جاي ادي مهمه بسيطه، افتح المحطه بتاعتي انضفها واتكل على الله. اديك انت فتحت المحطه ولقيت عقرب او تعبان، هتتعامل ازاي؟ ما ينفعش العميل يشوف رد فعل انك انت خايف.
رد فعلي خايف مع راجل بتاع مكافحة حشرات ده فشل. كويس، انا واخد بالي ان انت قلقان، واخد بالي ان انت خايف، فما ينفعش الخوف، علامة الخوف والتردد العميل يشوفها، هيفقد الثقة مش فيك انت بس، لا ده في الشركة كلها، لان انت اساسا نموذج من نماذج الشركة. الحكم عليك مش على شخصك، لا ده على الشركة كلها من خلالك. يبقى انا لما اجي افتح المحطة بتاعتي عشان انضفها، يبقى في مسافة امان ما بيني وبين المحطة، عشان لو في اي حاجة مفاجأة يبقى رد فعلي سليم، ابعد بامان والزاحف اللي موجود ما يطولنيش. كويس، اترددت، لا خفت، لا والعميل خد باله ان انت خفت، يبقى لا انا اسف. ببساطه هيتصل بالشركه بتاعتك، انا اسف انا هلغي التعاقد معاكم، مع ان الموضوع بسيط، بس بالنسبه للعميل مش بسيط. ده انا اساسا بتصل بيك علشان انا اوثق فيك وانت المتخصص بتاعي، تيجي تامني شر الهجمات بتاعت الزواحف والعقارب، تيجي تعمل كده وتبقى قلقان ومتردد وخايف ومتردد، لا طبعا ما ينفعش. نرجع تاني للموضوع الاساسي بتاعنا عشان ما نبعدش. كويس، فاحنا دلوقتي اتفقنا هنشتغل على الحشره الثانويه اللي هي الصراصير، اللي هي السحالي، الابراس اللي هي السحالي، اللي هي الخنافس. كويس، كل من تغذيه العقرب والتعبان نشتغل عليه في طريقي، لازم اشتغل عليه. انا كده كده اساسا معايا عقد شامل، يعني كده كده اساسا هشتغل برضو على الزحفه، يبقى من باب اولى هشتغل الاثنين في خط واحد، يعني 2 في 1. هيبقى معايا بقى انا كده تخلصت في المصنع بتاعي من التعابين والعقارب، تمام، والابراس والسحالي والخنافس والنمل والصراصير. كويس، يبقى انا اشتغلت مع 5 حشرات في مره واحده. ده الشغل الغير تقليدي، مش اضيق تفكيري واجي تعبان وعقرب يبقى انا احط كام لازق، انا احط هنا حاجه، احط هنا حاجه، واتكلم امشي. يتصلوا بيا تاني يوم انت ما عملتش حاجه، ده لسه التعبان موجود ولسه العقرب موجود، يبقى انا عملت ايه؟ ما عملتش حاجه. كويس، ما هو انت يا اما تشتغل صح يا اما ما تشتغلش، يا اما تعرف العميل مين انت ومين شركتك، يا اما ما تشتغلش. ما هو انت الفرق ايه اللي بينك وبين الشركه؟ ما في شركه جت قبلك وعملت نفس الكلام ده ولقيت الحشره لسه موجوده، انت قدمت ايه جديد؟ مفيش جديد، يبقى لا شكرا مع السلامه، ويتصل يكنسل معايا ويشوف حد تاني. يعني الموضوع بسيط جدا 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 جدا. التعبان او العقرب مش هيهجم عليا الا لما يلاقي رد فعل مني هجومي. كويس، التعبان يا جماعه والعقرب دول ناس مش اجتماعيين، مش من اللي هم بيقعدوا وسطنا، لا، اللي جابه عندي هنا سوء حظ مش اكتر. الراجل بيدور على اكل وشرب مش لاقي، خلاص هيبدا يشوف مكان تاني. تمام، كويس. دلوقتي اتفقنا حاجه مهمه جدا هنشتغل عليها، هتشتغل على الزحفه، هنبدا تقلل معايا التعابين والعقارب. حاجه مهمه تاني لازم اقولها لكم، لازم اضلاع المصنع بتاعي او المكان اللي انا هشتغل عليه تكون مكشوفه، ما بقاش فيها عائق طبيعي، يعني ما بقاش فيها اشجار، ما بقاش فيها مسطح اخضر، ما بقاش فيها حشائش طويله، ما بقاش فيها حشائش طويله. كويس، تمام، علشان ما بقاش ياخدها طريق يتسلق عليها ويوصل لي لجوه المصنع. يبقى اي اشجار، اي فروع اشجار، اي حشائش طويله لازم تتشال، لازم الممر كله اشوفه بالعين المجرده. كويس، تمام. في ايه تاني؟ اي شقوق في الضلع بتاع المصنع لازم اقفله، اي شق، اي نفق لازم يتقفل. كويس، تمام، عشان برضو ما اديش فرصه ان هو يجي يسكن عندي. يبقى اي مسطح اخضر، اي عوائق بيئيه بالنسبه لي انا، موانع طبيعيه اشيلها، لازم ابقى واقف كاشف المكان كله قدامي، لازم ابقى ماشي شايف انا حاطط رجلي فين. كويس، خصوصا احنا هنشتغل بالليل، يعني فتره بعد المغرب عشان انتشار الحشرات الزواحف، اسف. كويس، هتبقى بعد المغرب،
هيخرج مع غروب الشمس. هنبدأ نشتغل. كويس. طبعا معايا الأداة بتاعتي الكشاف اللي هو اليو في، اللي هو الأشعة فوق بنفسجية، علشان تكشف لي العقارب. كويس. تمام. يبقى ما اشتغلش فترة الصبح اللي هو أساسا مستخبي. بعد المغرب هبدأ أشتغل. طبعا أنا أمنت الضلع بتاعي كويس جدا فترة النهار دي، شلت المزروعات كلها، شلت الحشائش الطويلة كلها، قفلت كل الفتحات والأنفاق اللي كانت محطوطة أو اللي كانت موجودة في الضلع ده، قفلتها كلها. كويس. بقيت ماشي في مكان آمن. تمام. كويس. حاجة مهمة تاني برضو ما ننساهاش، أي مصنع أو أي منشأة بتلاقي بره في درام بتاع القمامة، الصندوق بتاع القمامة. أنا مش عارف إن هم أساسا بيجيبوا الصندوق يحطوه جنب الضلع جنب المصنع. طب ما أنتوا كده بتجيبوا الحشرة معاكم يا جماعة. لا، ما ينفعش. الدرام دوت أو صندوق القمامة ده في مكان بعيد، والمكان البعيد ده برضو يكون مكشوف. يعني شوف أبعد منطقة أقدر أحط فيها الدرام عن المصنع بتاعي وأحطها في منطقة مكشوفة، عشان برضو أبقى كاشف لو في حشرة هتبدأ تسكن عندي. مش شرط يكون تعابين وعقارب، لا، ما ممكن يكون نمل، ممكن يكون صراصير، ممكن يكون خنافس. كويس. فلازم اكشف المنطقه. انا دلوقتي لما اجيب الدرام او الصندوق بتاع القمامه واحطه جنب سور المصنع، وانا كده جبت كل الحشرات على الدرام ده، فدخلت جوه عند المصنع. من باب اولى ابعد كل ده عني. ما ينفعش اجيب الحشرات، ما انا كده اللي جبت الحشرات ودخلتها عندي جوه. موضوع بسيط مش صعب. اخد الصندوق واحطه مكان بعيد. كويس. تمام. قفلت المصنع بتاعي داير ما يدور، كشفت المصنع بتاعي داير ما يدور، ابدا احط حاجتي وشغلي. كويس. بكده اقدر اقول لك انك انت شغلك ناجح 100%. كويس. شغلت على الزحفه علشان مش هيجي زاحف. لما اكسر الحلقه دي بتاعه التغذيه مش هيجي لي زاحف. لما المكان بتاعي اشوف اماكن الصرف بتاعتي، اماكن الميه بتاعتي، اماكن المجاري بتاعتي مفيش ميه خالص، مفيش اي بواقي اكل عندي، الدرام بتاعي او مكان تجمع القمامه مكان بعيد. كويس. يبقى انا دلوقتي بعدت عن شر الزواحف. ربنا يعافينا ويعافيكم ان شاء الله. كويس. هعرض عليكم صور دلوقتي للمكان اللي بنشتغل عليه. كويس. وطبيعته المفروض يبقى ازاي. كويس. اسف ان طولت عليكم. يا رب تكونوا استفدتم النهارده من المعلومه اللي قلتها لكم. لو سمحتم يا ريت تدوسوا اعجاب. على فكره هي الدوسه البسيطه عندك دي بتبقى عندي انا مفعولها كبير جدا. ببقى فرحان ان اللي انا بقوله بيوصل ليكم. ويا ريت اللي عنده اي كومنت اي تساؤل يبدا يكتبه لي تحت وانا هرد عليه على طول. ما تنساش لو كانت اول مره تتفرج على الفيديو بتاعي تشترك، ويا ريت تشارك الفيديو بتاعي مع الغير عشان الفايده تزيد. انا متشكر جدا ليكم واسف ان طولت عليكم. شكرا. اخوكم وائل محمد نجيب. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. في برضه يا جماعه حاجه حابب اقولها لكم مهمه جدا برضه في شغلي على لما اجي اشتغل على الزواحف. لما اجي اشتغل مش هبدا من عند المصنع بتاعي. المفروض ان ابدا من مكان ابعد من المصنع بتاعي، وليكن انا عامل بالنسبه لي انا معامل امان 100 متر. يعني ايه؟ يعني قبل ما اشتغل من المكان بتاعي ابدا ب 100 متر الاول، اعمل خط دفاع بتاعي اولاني. كويس. يعني مش هاجي عند المصنع وابدا من عند سور المصنع واشتغل، يعني استنى الزاحف لحد ما يجي لي عند عند سور المصنع. لا طبعا، انا بروح له قبلها ب 100 متر وابدا احط حاجتي واشتغل. ده خط دفاع اولاني، بحمي المصنع بتاعي من قبل ما يخش له الزاحف. يعني ما استناش لما يجي وابدا اشتغل عليه، اشتغل من بعيد. تمام. المكان ده كله ال 100 متر دي كلها قدامي مسرح عمليات بالنسبه لي، ببدا اشتغل فيه قبل ما الحشره او قبل ما الحيوان الزاحف يجي يخش عندي. تمام. بس حبيت اقول لكم